شايفين القمر والجمال، شايفين الملمس التحفة، تفتيح وتبييض وكمان بيدي نضارة وبيوحد لون البشرة. عندك تصبغات، عندك كلف، عندك نمش، البشرة هتبقى فلة ما فيهاش جلد ميت، بجد حلوة قوي. عايزاكم تجربوا الوصفة الجميلة دي واكتبوا لي في الكومنتات قولي رأيكم ايه. متنسوش اللايك والاشتراك في القناة وفعلوا الجرس، شير لاصحابكم عشان يستفادوا. ويلا بينا نشوف الوصفة الجميلة دي. عايزة اقول لك الوصفة دي من اجمل الوصفات اللي ممكن تنظف البشرة بعمق. يلا بينا. اول حاجة هنا معايا الرز المطحون. ممكن تستخدمي الرز بتاعنا العادي وبتطحنيه في المطحنة وتستخدميه. بتشتريه من السوبر ماركت عادي او من العطار، بتلاقيه اسمه دقيق الارز. تمام كده. هاخد منه حوالي 4 معالق. انا هنا هاخد 4 معالق قبل ما برغلهم كده، اللي هو انخلهم، وبعد كده هرجع اضيف معلقتين تاني، لاني انا عايزه ال4 معالق يكونوا مطحونين، اللي هم يكونوا بودر اللي احنا نخلناهم. تمام، اللي هم دول. مش عايزه اللي هو يبقى فوق، لان بصوا طبعا هو فيه كتير خشن، فانا مش عايزاه. هرجع احط معلقتين تاني وهغربلهم تاني. يبقى انا كده معايا 4 معالق اللي هم بودر ناعم جدا. تمام. يا رب اكون قدرت افهمها لكم الحته دي. لان تمام كده انا هنا خدت 4 معالق اللي هم المطحونين، اللي هم دول. تمام، اللي هم بودر خالص. 4 معالق حلوين قوي. طبعا الكميه دي بتاعتك انتي، ممكن تستخدمي اكتر ممكن تستخدمي اقل، كل واحده بتستخدم على حسب الكميه اللي هتستخدمها. هنا هضيف معايا حليب، فهحط كده حوالي 3 أو 4 معالق من الحليب. الرز من الحاجات الجميله جدا اللي بتعمل سكراب ناعم جدا للبشره، وبيفتح البشره جدا جدا، وكمان بيدي نضاره وبيزيل التسبغات والبقع والكلف. الحليب بقى بيدي فيتامين ونضاره، وكمان بيفتح البشره جدا. تمام كده. انا حطيت الحليب وهبدا ادمجهم تمام لحد ما يبقى معايا ناعم قوي. شايفين الشكل؟ تمام كده يا بنات، عامله زي الرمل كده بالشكل ده. هبدا اضيف عليها معلقه من النشا. النشا من الحاجات اللي بتقلل المسام الواسعه وبيوحد لون البشره وبيفتح البشره، بتقلل الدهون الزياده، كمان بتمتص الرطوبه اللي بتبقى في البشره وبتفتح وتوحد لون البشره. حطيت معلقه وهبدا ان انا ادمجهم لحد ما تبقى معايا عامله زي الرمل خالص. شايفين؟ اهم حاجه التقليب، عشان هو ده اللي هيديكي نتيجة حلوة ونتيجة مظبوطة ونتيجة فعالة. شايفين كده؟ هبدأ أضيف عليها مية ورد. ومية الورد من الحاجات الجميلة جدا، السحر للبشرة، بتفتح البشرة وبتوحد لون البشرة، تقلل المسام الواسعة، كمان بتدي نضارة وبتزيل التجاعيد مع الاستمرارية. حطيت حوالي 3 أو 4 معالق برضو، وهبدأ ان انا اقلبهم كويس. شايفين بقى الحليب مع الرز كده مع الحاجات الحلوة دي؟ حاجة كده قمر. هبدأ بقى ان انا اقلب كويس قوي. انا عايزة الوصفة ناعمة. شايفين في تكتلات لو انتوا شايفينها، فانا بحاول ان انا انعمها خالص عشان تبقى الوصفة معايا ناعمة. شايفين؟ تمام. الوصفة طبعا اقدر استخدمها تحت القبيطين بين الفخاد والوش كمان على فكرة، يعني هي بتستخدم لاي مكان. حلوة قوي. هنا بقى بعد ما قلبتهم خالص، هضيف ربع معلقة صغيرة من الشبة المطحونة علشان يشد البشرة ويفتحها، وكمان للتجاعيد حلوة جدا. حطيت حاجة صغيرة قوي، تنتوفة، مش اكتر من كده. تنتوفة شبة، ما تحطيش كتير، ما ينفعش ان انت تكتري. حاجة طرف المعلقة كده، عارفين اللي هي حاجة بسيطة. شايفين بقى قوامها تماسك كده شوية وبقت عاملة زي الكريمة ازاي؟ تمام. هنا بقى هبدأ ان انا اضيف عليها ربع معلقة صغيرة من زيت جوز الهند. ممكن تستبدليه بزيت زيتون او زيت الاطفال، مفيش مشكلة. وابدأي بقى قلبيه. شايفين بقت حاجة زي القمر. طبعا اقدر اعمل كمية كبيرة واشيلها في التلاجة، مفيش مشكلة. اخر حاجة بقى هضيفها هي جل الوفيرا او الصبار. بيرطب البشرة جدا وبيفتح البشرة، وكمان بيقلل المسام الواسعة وبيوحد اللون، وكمان بيشد البشرة من التجاعيد. تمام كده. هبدأ بقى ان انا اقلبهم كويس كلهم. طبعا ممكن تستخدمي جل الصبار الطبيعي، اللي هو لو عندك زرعة تستخدميه منه عادي. تمام. بصوا بقى القوام حاجه كده زي القمر. شايفين؟ طبعا تقدري زي ما قلت لك تعملي كميه وشيليها في برطمان وحطيها في التلاجة عادي، ما فيش مشكله، واستخدميها في اي وقت. شايفين بقى النعومه؟ تحفه. هنا عايزه اوريكي جمالها. بصوا، بتعملي حركات دائريه كده لمده 5 دقايق اول ما تحطي الوصفه.
شايفين الجمال؟ بسيبها تنشف لمدة نص ساعة على الجسم بعد السكراب اللي انت هتعمليه بالطريقة دي. 5 دقايق حركات دائرية عشان تجري الدورة الدموية، وكمان تفتحي المسام، وكمان تخلي الوصفة تتشرب في البشرة وتاخدي منها افضل نتيجة. هنا يا رب تكون وصفتنا سهلة وبسيطة وعجبتكم. ما تنسيش ترطبي، واهم حاجة ترطبي. لو عندك جل صبار يبقى افضل بكتير. جل الصبار من الحاجات الحلوة اوي في الترطيب، وكمان حاجة كده طبيعية. شايفين القمر؟ يا رب تكون وصفتنا النهارده سهله وبسيطه وعجبتكم. ما تنسوش تعملوا لنا اللايك والاشتراك في القناه وفعلوا الجرس عشان كل جديد يوصل لكم مني اول باول. شيل لاصحابكم. باي باي.